السلام عليكم ورحمة الله. نكملو لا دوزيام بارتي ديال لا فيديو ديال لا كوريكسيون ديال ليكزامان لي بدينا. كنا حبسنا هنايا في لي اس ا بي درناه في مارس. خلينا دو لين ديال لا تي في دو توتال باش نخرجو. لا بروميير لين اللي خليناها هي لا تي في دو والثانية توتال باش ندوزو للبودجي دو تي في. بودجي دو تي في كنخرجوه بلا فاصون سويفون. دائما قلنا كنخدمو بسي موا يعني سيمستر فيه لا تي فاكتوري، لا تي ريكوبيرابل، et لا تي دو إلا كانت بوزيتيف ولا كريدي دو تي إلا كانت نيجاتيف. دونك لا تي فاكتوري كتبازا على لونكيسمون ولا تي ريكوبيرابل كتبازا على ديكيسمون. باش نخرجو لا تي فاكتوري ولا ريكوبيرابل كنجاوبو على هاد الريبونس. قلنا الاولى كنشوفو لونكيسمون، كنمشيو نشوفو لونكيسمون كنشوفو فينا هما لي مونطون اللي فيهم لا تي اون فوا كنعرفو لي مونطون اللي فيهم لا تي صافي كتسهل علينا القضيه. هنايا في جونفيي قلنا كنريزونيو كل شهر دائما. هنا في جونفيي عندنا لي دو مونطون فيهم تي حيت لو سول كليون جاي من البيلون تي تي سي و لي فونط او كونطون ديجا حولناهم تي تي سي. دونك كناخدو التوتال في كاع لي موا حيت كاع هاد لي مونطون تي تي سي. بعض المرات يقدر يدير لكم هنا ان امبران في جونفيي ولا في اي موا بحال لو كا الفا ديالو. لومبران نون سوميز لا تي دونك غادي نجمعو مثلا الا كان لومبران 10000 غناخدوش 10000 حيت 10000 راه نون سوميز لا تي لومبران كدير عليه لي زانتيغي ماشي لا تي دونك ناخدو 30000 بلس 21600. باش نجبدو من هاد لو مونطون لا تي سي سامبل. كنديرو لا ميثود لي مشهوره 51600 قسمه 1,2 فوا 0,2 كتعطينا 8600. لا دوزيام ميثود هي اللي طبقت هنايا في الطابلو، هي ما كتربح شويه الوقت وصافي. هي كتشد هادوك لي مونطون تي تي سي كتقسمهم على 6 غير في لو كا الا كان تي في 20% ولا بغيتو ديمونستراسيون ديال 6 هي 1,2 ديفيزي بار 0,2 هي 6. هادي هي الاصل اللي جات. هاد لا ميثود كتطبق غير لي مونطون اللي فيهم لا تي في 20% ولا لا تي في لا تي في 10% 14 ما كتطبقش عليهم. داكشي كنخدموهم عادي كنقسمو 1,10 كنضربو 0,10. دونك الفاكتور عادي كنشدو لي مونطون تي تي سي ديال كل موا كنقسموهم على 6 كيعطيونا هاد لي مونطون هادو. بالنسبه لا تي في ريكوبيرابل هنايا خصنا نتابعو. قلنا كتبازا على الديكيسمون ولكن ماشي كاع لي مونطون ولا فيهم تي في. سول فورنيسور وي، لو سالير لواي ديبلاسمون قلنا لا. كاين دونك غير التليفون و لونتروتيان لاسيرونس لا. دونك هاهما لي مونطون اللي غناخدو. دونك هادو كاملين اللي قلنا دابا فيهم 20%. دونك نطبقو لا فورمول ديالنا نقسمها على 6. هما هادو اللي بالروج والفيولي والبلو قسمناهم على 6 وعطاونا هداك لو مونطون اللي كاين في لا تي في ريكوبيرابل 6600. دونك هنايا ميم ريزونمون بالنسبه لي زوطخ موا. فوالا هنايا في فيفري ولاو عندنا لي زاشا داخلين وتحيد لو سول فورنيسور حيت كان عندنا في جونفي لي زاشا ما كانوش عندنا في جونفي. دونك لي زاشا تاعهم 20% راه قالها لنا في ليكزام قالك لاشا 20%، لي فونت 20%، تليفون و لونتروتيان 20%. ليكزام اللي دوزنا في 2017 ما عطاناش لي طو دو تي في جو بونس، ولكن الا بغيتو نعطيكم اون ليست ديال لي تي في لي مونطون اللي فيهم لا تي في اون جينيرال وكاع لي مونطون اللي كيتحطوا تقريبا في لونكيسمون ديكيسمون يعني اللي كيتحطوا بزاف في لي زيكزامان ديالو. دونك تي في ريكوبيرابل كيف قلنا كنشدو لي مونطون كنجبدو منهم لا تي في كيعطيونا هاد لي تي في هادو هي الفاكتوريمون ريكوبيرابل هما هاد لي مونطون هادو. دونك هنا عطاتنا بوزيتيف كتسمى تي في دو يعني اون دوا بي ا ليطا هاد لو مونطون ديال لا تي في. الا كانت نيجاتيف عندها ان اوتر ريزونمون كتسمى تي في كريدي دو تي في ولكن ماشي نفس الريزونمون اللي كنطبقو عليها في ديكيسمون. دابا القاعده فيسكاليتي كتقول لك بان لا تي في دو ديال لو موا جونفي كتخلص حتى لفيفري دونك 2000 بما انها بوزيتيف اون دوا بي ا ليطا سي اون تي في دو غنتحط في فيفري دونك ديال جونفي غتحط فيفري. هاد 2000 منين جات؟ الا مشيتو معايا هنا للبيلون هاهي عندنا اون تي في دو ديال 31 12 ان. هنا باش
عطاك لانفورماسيون هادي كتعاونك ديال التيفيا باش تعرف واش ريجيم اونكيسمون ولا ريجيم ديبي. الفرق ريجيم اونكيسمون بعتي ولا شريتي كديكلاري لا تيفيا ديال لو ميم موا في لو ميم موا. اما ريجيم ديبي يعني واخا تبيع اكريدي كديكلاري تيفيا سوا اونكيسيتي سوا ما اونكيسيتيش. هنايا خصك تونكيسي عاد ديكلاري تيفيا. بما ان هذا لو 31 12 ان دونك هاد لا تيفيا دي راه هي ديال لو 1 1 ان بلس خصنا امبوتيوها في جونفي يعني ديال شهر جونفي. دونك خصنا ندخلوها في جونفي. دونك ها هي هنايا 2000. هاد 2000 الاخرى ديال هاد تيفيا دو جونفي بريفيزيونيل 5800 ديال فيفريي 5800 الاخرى اللي هنايا ديال مارس اكسيتيرا. وديال جوان قلنا كيف قلنا قاعده فيسكاليتي لا تيفيا ديال جونفي ديال هاد الشهر كتخلص او بلو طار 30 جور. دونك 4200 هاي كتحط هنايا في هاد لا كولون اللي قلنا دائما كنديروها بيلون حيت تنفعنا باش نصايبوه بيلون. دابا يلا غنجاوبو تقريبا على السؤال هاد لي طابلو كاملين اللي درنا. construire le budget de trésorerie. Le budget de trésorerie شنو فيه le solde initial de trésorerie, le total ديال l'encaissement, total décaissement, solde final de trésorerie. هذا كيفاش لقيناه كنديرو شنو عندنا في لاكتيف تريزوري اللي عندنا في لاكتيف موا لا تريزوري اللي عندنا في باسيف. دونك عندنا 500 وعندنا موان 10500 اللي هي موان 10000 يعني نيجاتيف. بعض المرات كيكون هنايا كاتب لك تريزوري اكتيف ولا بنك. بعض المرات هنايا بنك سولد كريديتور تريزوري باسيف راه غير دي سينونيم اما كيبقى ميم برانسيپ. دونك دائما باش تلقاو لا ديفيرونس ديال السولد انيسيال كديروا لاكتيف موان باسيف ولا العكس. بعض المرات كيكون عاطيك غير كاس وما عاطيكش بنك دونك كتحط غير لو مونطون ديال لا كاس في السولد انيسيال دو تريزور كتحطو بوزيتيف. اما اللي عطاك غير بنك وما عطاش كاس يعني هاد لو مونطون راه نيجاتيف 10500. اي مونطون تحط في لا تريزوري نيجاتيف يعني لونتربريز راه ما عندها دو لا ليكيديتي ناقصه يعني عندها لا تريزوري ديفيسيتير. دونك تحطو بلو مونطون نيجاتيف. بما اننا هنا عندنا دو مونطون يعني نديرو لا ديفيرونس عطاتنا نيجاتيف. هذا توتال ديال لونكيسمون وهذا التوتال ديال ديكيسمون باين ديما كريزونيو كل شهر بوحدو. ها هو التوتال ديال لونكيسمون توتال ديكيسمون وهذا صافي. لا فورمول باش كنلقاو السولد فينال اش كنديرو السولد انيسيال دو تريزوري بلو سين ديالو ما كنبدلوش بلس توتال اونكيسمون موان توتال ديكيسمون كيعطينا هذا. وهذا كنعاودو نحطوه هنا ميم فورمول. هذا كنعاودو نحطوه هنا وهذا كنعاودو نحطوه هنا وهذا كنعاودو نحطوه هنا صافي. كيعطينا هاد لو سولد فينال دو تريزوري ديال جوان نيجاتيف. هذا خصو انتربريتاسيون داكشي علاش عطيكم لي كومونتير. دونك لي كومونتير راه كيلعبوا دور في كونترول جيستيون. هذا هو لو بودجي دو تريزوري. ندوزو لسي بي سي. باش نصايبو سي بي سي ضروري قبل ما نصايبو سي بي سي والبيلون اللي كيتسموا لي زيتا دو سانتيز بريفيزيونيل خاصنا نعرفو لو تيب داكتيفيتي ديال لونتربريز واش اندستريال ولا كوميرسيال. الا كانت اندستريال راه عندها سي بي سي ديالها ولا كانت كوميرسيال راه عندها سي بي سي ديالها. بما اننا هادي قال لنا اندستريال دونك سي بي سي ديالها هو كوم سوي les produits d'exploitation, les charges d'exploitation, les résultats avant impôt liés sur le résultat net. هذه هي لا ستركتور ديال سي بي سي. اول برودوي ديكسبلوطاسيون هما لي فونت يعني شنو كتبيع. ولكن ما نكتبوش لي فونت اون بريف خصنا نكتبو على لا نورم ديال البلان كونطابل اللي كاين في لا نورم اللي كاينه في البلان كونطابل. بما اننا اندستريال فون دو بيان اي سيرفيس برودوي هذا هو لو كونت اللي كيدار. فون دو بيان اي سيرفيس برودوي هو لو شيفر دافير ولكن اور تاكس حيت اي مونطون كيدار في الديكيسمون سي ان مونطون اور تاكس عكس le budget d'encaissement ou décaissement qui est montant fait TTC. Donc نقلبوا على le chiffre d'affaires hors taxe total ديالو ها هو. من بعد عندنا variation de produit fini. variation de produit fini ها كتبت لا فورمول ديالها حداها ستوك فينال مون ستوك انيسيال. هنا كيوقعوا مشاكل واش غناخذ ستوك فينال ديال البرودوي فيني ولا ستوك فينال ديال الماتير بروميير حيت كاينين دو ستوك هنا يقدروا يدوخوكم. هنا في سي بي سي راه باين ستوك دو برودوي فيني دونك ستوك فينال دو برودوي فيني هو 40000. هنا خاصنا ستوك انيسيال. ستوك انيسيال كيفاش غنلقاو ستوك انيسيال بما ان لو 31 12 ان راه هاد لو ستوك ديال 15000 راه فينال هو راه في الاصل فينال. ولكن ملي غنبداو العام جديد يعني غنبداو لو 1 1 ان بلس 1 راه هذا هو باش نبداو يعني 15000 فينال في 31 12 ان بلس 1 وراه هو باش نبداو به لو 1 1 ان بلس 1.
دونك لقينا الفينال بلس موان الانيسيال كيعطينا 25000. توتال ديال هاد لي دو برودوي كيعطينا لي برودوي ديكسبلوطاسيون 421000. Les charges d'exploitation, achat consommé de matières et fournitures, autres charges externes, les charges de personnel, dotation d'exploitation aux amortissements. بداو بساهلين 18000 هو total ديال l'amortissement ها هو 18000. من بعد لي شارج دو بيرسونيل هنايا اما كيعطيوك لي صالير، بعد ما تيقدر يزيدك حتى لي شارج سوسيال. دونك كنجمعو لي دو تيب دو صالير، عندنا الصالير اوفريي والصالير ادمينستراتيف. دونك 60000 وما 80000 ما كتبانش ليا مزيان، بلس صالير اوفريي. دونك ها هي لي دو صالير، ها هي 60000 زائد 27000. دونك هما لي دو صالير عطاونا هنايا. في اشا كونسومي اي ماتيير اي فورنيتور هنايا كنديرو لي زاشا. دونك اشا واحد غيقرا اشا يقولك خصك دير لي زاشا. هنايا في اونتربريز كوميرسيال لا، في اندستريال لا، ما كنديروش غير لي توتال ديال لي زاشا غلط. علاش؟ حيت في الاصل لونتربريز اندستريال كتشري اون كونتيتي اكس ديال لا ماتيير بروميير ياك، ولكن راه ما غاديش في لو سيكل ديال البرودكسيون، لو سيكل ديال لاتولي دو فابريكاسيون ما غاديش تكونسومي لانتيغراليتي دو لا ماتيير بروميير، يعني غادي تكونسومي غير اون بارشي من لا ماتيير بروميير. دونك هذيك لا بارشي ديال لا ماتيير بروميير هي اللي كنديرو حنايا في اشا كونسومي الماتيير اي فورنيتور. دونك اشا كونسومي الماتيير اي فورنيتور كناخدو التوتال ديال الكونسوماسيون هو 220000. هاد 220000 هي 220000 هنا، فوالا هنايا 220000. كاينه اون اوتر ميثود اللي نفرض ما عطاناش هاد لا كولون كونسوماسيون، هاد لا لين كونسوماسيون، ولكن حنا خصنا نديروها. كاينه طريقه باش تخرجها، هي كتشد ستوك ديبي دو موا 12000 بلس توتال ديال لي زاشا 240000 موان شحال بقى لك ستوك فينال هي 42000. نطبقوها، عندنا 12000 بلس توتال ديال لي زاشا 240000 موان ستوك فان دو موا هي 42000. لا باردون هنا وقيلا نسيت زيرو، هي 220000. فوالا ها هي عطاتنا كونسوماسيون. دونك كاينين دو ميثود اللي نفرض عطاكم كونسوماسيون راه بسيطه غادي تحطوها كيما هي، ما عطاكمش هي نحطوها هنا. الا عقلتو لا كونسوماسيون ولا امورتيسمون ما درناهمش في الديكيسمون، علاش؟ حيت سي فغي سو سون دي شارج، ولكن سو سون دي شارج نون ديكيسابل كيدارو في سي بي سي. ها حنا دابا رجعنا ليهم ودرناهم في سي بي سي. شنو بقى لينا؟ لي زوطخ شارج اكسترن. لي زوطخ شارج اكسترن هما اي شارج من غير لا كونسوماسيون ومن غير لامورتيسمون، يعني من غير لامورتيسمون ومن غير لا كونسوماسيون. شنو غيبقى لينا من غير لامورتيسمون؟ غيبقى لينا ومن غير لي صالير، غيبقى لينا لونتروتيان، يبقى لينا لاسيغونس، يبقى لينا اللويي، ديبلاسمون، تيليفون. نجمعو التوتال ديال هادو كاملين، التوتال ديال لي شارج دو بيرسونيل عطينا 75000. ها هما هنايا التوتال ديالهم، تقدروا تفيريفيو. هنايا بسيطه، هنا باش كنلقاو الريزولطا افون امبو هما لي برودوي ديكسبلوطاسيون موان لي شارج ديكسبلوطاسيون. لي برودوي ديكسبلوطاسيون موان لي شارج ديكسبلوطاسيون كيعطيونا الريزولطا افون امبو. ريزولطا افون امبو موان لياس كيعطينا ريزولطا نيت. لو طو ديال لياس سي شنو دوني هو 30%. كيبقى لينا دابا لو بيلون. لو بيلون لا ستركتور ديال البيلون بسيطه، فيه لاكتيف، فيه الباسيف وفيه النيت. لاكتيف كيتقسم لثلاثه: البروت، لامورتيسمون، البروفيزيون، النيت. نبداو لا بارتي لي ساهله لي مونطون لي ما كيتبدلوش اون برانسيب، اللي هو الكابيتال والريزيرف ولي موبيليزاسيون. هاد لي مونطون كيما هما نخليوهم كابيتال، ريزيرف، ايموبيليزاسيون. هما كابيتال، ريزيرف وايموبيليزاسيون. ولكن شنو اللي خاصو يتبدل دابا؟ لامورتيسمون. علاش؟ لانه عندنا امورتيسمون قديم 120000 بلس لامورتيسمون جديد هو 18000. هذا امورتيسمون بريفيزيونيل 120000 بلس 18000. 120000 بلس 18000 شحال كتعطينا؟ 130000. دونك النيت كيساوي هو البروت موان لامورتيسمون كيعطينا النيت. امتى لو كا اللي غيطلع لو كابيتال سوسيال، امتى لو كا اللي غيطلع لي موبيليزاسيون. لو كابيتال سوسيال يقدر يطلع في كا ديال اوغمونطاسيون دو كابيتال،
ايموبيليزاسيون تقدر تطلع في لو كاد ديال الاكيزيسيون ديال اون ايموبيليزاسيون. دونك فهمنا دابا امتى يقدروا يطلعوا هاد لي دو مونطون. اما ريزيرف كتبقى فيكس الا قالك لونتربريز اوغمونطات لي ريزيرف ديالها، هذا هكا دخلنا هنا تعمقنا بزاف ما كيتحطش بزاف. هنايا شنو بقى لينا دابا بقينا غنمشيو نشوفو لونكيسمون ديكيسمون. هادوك لي كولون بينون اللي كنا كنديرو قبيله باش تعرفوا راه ماشي زواق، عندهم يوتيليتي ديالهم، يعني راه هما اللي كيعاونونا باش ناخدو منهم لي مونطون نحطوهم في البيلون. هاد اول مونطون هو 32400. 32400 ديالاش؟ ديال لي فونط ا كريدي، يعني لمن كنبيعو ا كريدي، كنبيعو الكليون 32400 هي اللي غنحطوه في لاكتيف في البيلون. ها هي 32400. من بعد عندنا في الديكيسمون واحد دو مونطون تاهما في البيلون لا كولون بيلون. عندنا لي زاشا 48000 ولا تي في دو 4200. دونك لي زاشا 48000 من عند من كنشريو؟ من عند لو فورنيسور. دونك فورنيسور 48000 و 4800 اللي شفنا 4200 ديال لا تي في 2 هي هادي. من بعد شنو خاصنا دابا؟ خاصنا نخرجو لا تي في. لا تي في كي غنديرو لها؟ كتكون عندنا هنا تي في ريكوبيرابل وهنايا تي في فاكتوري. تي في ريكوبيرابل ديال لو سولد فورنيسور و تي في فاكتوري ديال لو سولد كليون. دابا كيفاش غنلقاو لا تي في؟ لا تي في قلنا لو سولد كليون، هاد لي مونطون ديال سولد كليون و سولد فورنيسور هادو شحال داخله فيهم لا تي في؟ هذا ديال لي فونت وهذا ديال لي زاشا. دونك قلنا على حساب لي لونسي، ودائما كيكونوا لي زاشا و لي فونت لي ماتيير و لي فونت دائما لا تي في 20%، يعني لي فونت و لي زاشا دائما لا تي في 20%. دونك باش نجبدو مونطون، باش نجبدو لا تي في من ان مونطون، باش نجبدو تي في من ان مونطون تي تي سي كنقسمو على 1.2 فوا 0.2 ولا كنقسمو ديريكتومون على 6 باش نربحو الوقت. دونك هاد لو سولد كليون قسمه 1.2 فوا 0.2 تعطينا لا تي في فاكتوري ديالو، و الفورنيسور قسمه 1.2 فوا 0.2 تعطينا لا تي في ريكوبيرابل ديالو. ها هي سور 6 48000 ديفيزي سور 6 كتعطينا لا تي في ريكوبيرابل 8000. دابا بقى لينا شنو غنحطو في لا تريزوري. شنو غنحطو في لا تريزوري؟ كنرجعو لينونسي. قالك لو سولد le niveau de solde de caisse est à maintenir à 500. يعني لو سولد ديال لا كيس ما غيتبدلش، يعني مانتونير، يعني غيبقى كيما هو 500. هاي حطيناها هنايا. من بعد خاصنا بونك سولد كريديتور حطينا فيها موان 15700. الاصل ديال هادي كيفاش خرجناها؟ شحال عندنا لو سولد فينال دو تريزور؟ هذاك علاش كاع لي طابلو اللي صايبنا، كاع لي زانفورماسيون اللي صايبنا غينفعونا. موان 15200 هذا هو لو سولد فينال دو تريزوري ديال جوان، يعني موان 15200. موان 15200 وشحال عندنا في الاصل في ان سولد اكسيدونتير اللي عندنا في جيبنا مثلا في لاكيس باغ اكزومبل عندنا 500. دونك باش نعرفوا شحال بقى لينا نحيدو منها 500 باش ما ناخدوش الديفيسيت كامل، كتولي عندنا موان 15500. هذا هو لا جوستيفيكاسيون منين جاتك موان 15700. دونك موان 15700 بما انها نيجاتيف كتحط في الباسيف، واما تسميوها تريزوري باسيف ولا بونك سولد كريديتور. باش نعرفوا بان البيلون ليكزارسيس عندنا كوريكت كنلقاو لا كولون باسيف لا كولون نيت كتساوي لا كولون نيت في لي دو بريبريك. دونك هاهي 409900 409900 ليغاليتي. دونك عندنا البيلون صحيح. هنا جوست بوغ انفورماسيون في لو بودجي دو فونت، هنا كاين يقول لك علاش خدمتي بلا جوستومون لينيير، علاش ما خدمتيش بلا جوستومون نون لينيير اكسبونونسيال. واحد دري صاحبي كنت خدمت معاه كونترول جيستيون خدم بلا جوستومون اكسبونونسيال وخرج ليه واحد لو شيفر لي ديفيرون على 480، بقى خدام وما كملش ليكزامان، ما وصل كاع البيلون وحط ليه 16 جو بونس. دونك الا مشيتو غير مزيان، يعني واخا تغلطوا في هذه، يعني ما تقولوش صافي راه غلطنا في البودجي دو فونت دونك راه عندنا كلشي. البروف سعيد لطفي راه كينوطي لا ميثود، غير هنا يزاد لكم لي كومونتير، حاولوا ديروا ليه دي كومونتير، ماشي دي كومونتير شي حاجه نيفو طالع،
دي كومونتير بازيك على ليفولوسيون، ولا بغيتو راه ندير لكم نصيفط لكم في ان فيشي ابار راه ليفولوسيون ديال لي فونت، ليفولوسيون ديال لونكيسمون، ليفولوسيون هنايا ديال الديكيسمون، شنو اللي اثر هنا، علاش نقصت الديكيسمون، شنو اللي اثر عليهم. يعني تحاولوا تكومونتيو كل موا ابار. اون بغيف هنا بودجي دو تريزوري مثلا، هنا علاش هنايا علاش هذا نيجاتيف، شنو الاسباب ديالو، وكيفاش نقدروا نغطيو هذا لو ديفيسيت دو تريزوري. لان ان ديفيسيت دو تريزوري راه سي ان موفي سين، يعني كيبين بان لا بيرفورمانس ديال لا سوسيتي اي ميديوكر. دونك خاصنا نغطيو هذا لو ديفيسيت، يعني كومبلي لو ديفيسيت، يعني دي كومونتير وصافي. دونك هذا جوبونس هذا ما كان في هذا لو كا هذا. هنا كاين اون اوتر ميثود باش تعرفوا واش اجستمون لينيير ولا نون لينيير. كتراسيو ان غرافيك، لا كولوم دي زيكس كتحطو فيها لي زاني، لا كولوم ديال لي زيكغي كتحطو فيها لو فوليوم دو فونت، كديروا ان نياج دو بوين. الا خرجت لكم اون دروات باراليل بحال هكا، يعني راه سي ان اجستمون، سي ان اجستمون نون لينيير اكسبونونسيال. ولا خرجت لكم دي بوين دي واحد دروات سو فورم ديال الزيكزاك، يعني راه كنديرها في الكور واحد لي زابليكاسيون، يعني سي ان اجستمون لينيير. لاجستمون نون لينيير لانه اكسبونونسيال كتخدم بالالين، يعني هنايا كدير الين ايكغيك اي وكتولي تخدم بهادي، يعني هادي الين ايكغيك اي هي اللي كتحسب لها ايكغيك بار، وكتولي خدام واحد لا فورمول ديال ايكغيك كتساوي بي فوا ا اس اكس، وخصك تحيد الاس باش تدخل ان باش تحيد الاس. اما لو برانسيپ كي ريست لو ميم، ريست لو ميم، يعني ما كاينش شي حاجه. دونك هذا ما كان، نتمنى تكون وصلت لكم الانفورماسيون بابسط طرق. غنخلي لكم الا بغيتو الفيشي ديال الكوريكسيون في ان فيشي درايف ولا شي حاجه، ولي كومونتير لا بغيتيهم نتاعهم شي حاجه، ولا خاصكم شي فيديو اخر ولا شي مساعده، ولا دي كور دو سوتيان نيش في هذا لو موديل ديال كونترول جيستيون، بروفيسور لطفي ولا مدام مقيري ولا مسيو بوسيدر عندهم ميم بروغرام. وميم هذاك كونتر ريشيرش اوبيراسيونيل مسيو العثماني وشعيبيطه ايكونوميتري، راه جاسيغ دي كور دو سوتيان في هاد لي موديول هذا. والله يوفق الجميع والله يسر لكم.